موسيقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ في تحذير الغاتة نتعشيف لور اللي شفته في الصور إذن عندي هنا كمية من البصل المفروم حطيتها تدبال حطيت عليها اللحم المفروم كذلك خلي واحدة يدبال أيضا يتقلى جيدا بعد ما يتقلى جيدا ونحاول نحله بالملعقة نضيف توابل ملح فلفل كحل وشوية العكري وشوية أقصبر والتوم ونكمل نقليهم خليهم يتقلوا جيدا نضيف هنا حبة جزر مفرومة ناعما الجزر هنا ينحينا الحموضة بتاع الطماطم ونزيدوا نوع من الخضر بشي أصبح هنا غانية السوس دينات تصبح غانية وتثقالتولي خطرة ضفت الطماطم المفرومة والمعدنوس وورقة على الرند وشطبتها زعتها ثم نضيف هنا في هذه المرحلة ملعقة طماطم مصبرة كنت حللتها في قليل من الماء إذا نخلي كل شي هكا يطيب ونجوزو لتحضير الشيفلور دينا الشيفلور هنا بالنسبة للشيفلور أنا فورته والما اللي فورت فيه كنت حطت فيه ورقة رند وشطباز عطرة والتوم بقشرها باش نتخلصوا من الرائحة القاوية اللي في الشيفلور يعني هذه من بعض النصائح فقط باش نتخلصوا من هذه الرائحة القاوية من الشيفلور إذا نحط الشيفلور هنا مع السن ناتوم والمعدنوس ونضغط عليهم يعني هكا نتحنهم فقط بهذا النوع من هذه الملعقة نحط ملحه في الفلكحل ونخلطهم هكذا بشوكة أو نضيف عليها حبة بيض ونخلط كذلك حتى نتحصل على خليط انبيوغيتا الشيفلور هادي نخلط إذا ها هي هنا بعد إذا الصلصة نرى أصبحت جاهزة إذا نحن نحضر طبقة عنا باش ندخله للفرن إذا هنا نحطي طبقة من الشيفلور اللي خلطناه نضيف طبقة من صلصة الطماطم مع اللحم المفروم هنا هيا اللي هي سوس بولونياز نضيفها هنا نسوي جيدا هنا الطبقات إذا طبقة من الشيفلور ثم طبقة من الصلصة نضيف طبقة ثانية من الشيفلور أو بما يعف بزهرة قرنبيط الزهرة إذا نحاول نسوي كل أطراف هكذا في الآخر نكمل بالطبقة من الصلصة أو اللحم المفروم هكذا نسوي كله على السطح جيدا بهالطالقة ونغطي كل السطح هكذا ثم في الآخر نضيف باش يكون عندنا وجههم حمر جيدا نضيف هنا هاد الخالط ليتكون من حبة بيت وملعقتين من الكريمة الطازجة كخامفخاش ونخلط وجبن مبشور وشوية من الملح فقط وفلفل كحل ونخلطهم ونضيفهم على وجه القراتان دينا باش يكون عنده تحميره شابه هاد القراتان يعني بزف بنين ويجي خفيف ما يجيش ناشف لانه درنا في هديك الصلصة بهذا الشكل اذا حط هديك الطبقة الاخيرة لتحمرنا القراتان تانا ندخلوا للفورن وتشوفوا اذا نخليكم بعد قليل مع الصور ما تنسوش جام واشتراك في القناة وإلى اللقاء في فيديو آخر